هذا حتى هو لا خديتي فونكسيون دي بولينوم حتى هو سي ان اسباس فيكتوريال تقدر تخدم به عادي ولكن بلي لوا يوزوال لي لوا الاخرين خصنا ضروري نتيستيو داكشي كامل اللي كنعرفو داكشي اللي ديال الديفينيسيون ديال اسباس فيكتوريال واخا عاوتاني لونسومبل دي فونكسيون نفس الشيء هي اف بلس جي المهم هادو سون جوست دي زيكزامبل soit n appartenant à n étoile si E1 E2 حتى En sont des cas espaces vectoriels alors l'ensemble ملي كنديرو لو برودوي كارتيزيان ديالهم حتى هو est un cas espace vectoriel صافي لا دابا مثلا هذا اللي كانوا فيه مثلا اللي كانوا فيه دابا الا كان خدينا E1 هو E2 هو حتى En فهمتي دابا خدينا E1 راه هاد لو برودوي كارتيزيان هي داك E1 على بويسونس n يعني لي زيليمون فيه E1 E2 E حتى En هنا خدينا دي زونسومبل ديفيرون يعني غتكون هاد E1 appartenant à E1 U2 appartenant à E2 UN appartenant à EN هي غادا حتى هو قالوا سي ان كا اسباس فيكتوريال هادي نورمال هذا صراحه ان اكزرسيس صراحه انا ما خدمتوش سينون بغيتو نخدموا فيه في الاخر ولا دابا اللي بان لكم نتقاتلوا معاه ما المهم soit un cas espace vectoriel dans l'ensemble montrer que l'ensemble des fonctions est un cas espace اش بان لكم واش نتقاتلوا معاه دابا ولا ندوزوه تحت اي انا غادي ندوزو دابا حقاش ما حتى حد ما زعما ما قال شنو نديرو اللهم نمشي للباب الواسع الوغ غادي نمشيو سوز اسباس فيكتوريال حنا في الجبر 1 كنا كنقولوا سو جروب كنا كنفيري بروبريتي نفس لي بروبريتي كاينين سوز اسباس فيكتوريال خاص في الاول 0 او يعني لاليمون نوتر يكون appartenant à f appartenant à sous-ensemble d'abord soit e un cas espace vectoriel une partie f de e est appelée un sous-espace يعني une partie f de e كنهضروا على ensemble f incluant e وخصاش كنقولوا est un sous-espace vectoriel خاص يكونوا هاد لي بروبريتي هادو 0 e appartenant à f يعني لاليمون نوتر ديال e خصو يكون appartenant à f خص e plus لا خدينا quel que soit e ou v appartenant à f E plus V حتى هي خصها تكون appartenant à F هذه لا لوا interne عاوتاني لا خدينا quel que soit لاندا appartenant à K فاش ملي كنهضروا على اسباس فيكتوريال راه حنا كنهضروا على K اسباس فيكتوريال ملي كنهضروا على سوز اسباس فيكتوريال راه حتى حنا عاوتاني كنهضروا على K سوز اسباس فيكتوريال دونك quel que soit لاندا appartenant à K يعني و quel que soit U appartenant à F خص لاندا في لا لوا externe و U appartenant à F صافي هذا سوز اسباس فيكتوريال من بعد نشوف واحد ديفينيسيون ديال سوز اسباس فيكتوريال اللي كنجمعوا هادي مع هادي باش صافي كتسهل القضيه هنا تو سوز اسباس فيكتوريال ايت ان اسباس فيكتوريال كنا كنقولوا قبل تو سو جروب ايت ان جروب ولكن العكس غير صحيح ما نقدروش نقولوا كيفاش نقصد لكم عرفتش كيفاش نقصد لكم صراحه المهم هاد ليكزامبل الثاني باش كنبينوا ايت ان سوز اسباس فيكتوريال لونسومبل هذا ايت ان سوز اسباس فيكتوريال علاش حنا كنعرفوا لونسومبل الكبير او مثلا هو اكس اي اكس زعما لي كوبل اكس اي شنو هو ليليمون نوتر ديال الكوبل في لاديسيون نورمال هو 0 0 الا درنا اكس اي يعني لو كوبل اكس اي ولو كوبل 0 0 جمعناهم مع بعضياتهم غتعطينا اكس اي نيس دونك باش نفيريفيو لا بروبريتي الاولى خصنا نشوف واش 0 0 ابارتونون هاد لونسومبل هذا شنو لي زيلمون ديالو كيتكتبوا على شكل شنو كيتكتبوا لا جمعتي اكس بلس اي خصها تعطيك 0 ايوا لو كوبل 0 0 لا جمعتي اكس و اي اللي هي 0 زائد 0 شنو غتعطيك 0 دونك ها هي اون افي 0 0 appartenant à f حقاش لا جمعتي هاد
بحال هذه هي اكس وهذه هي ايكغيك اللي جمعتيهم غادي يعطيوك زيرو يعني راه الا بارتيان لهاد لونسومبل هذا. في التالي كاينه داك لا بروبريتي الثانيه قلنا كيلكو سوا يو في ابارتونون اف خص يو بلس في ابارتونون اف. دابا الا خدينا يو في ابارتونون اف يعني يو غتكون كتكتب على شكل x x1 y1 في غتكون كتكتب على شكل x2 y2 appartenant f يعني x1 plus y1 خصها تكون égal à 0 x2 plus y2 égal à 0 هذه selon la définition ديال هاد l'ensemble. هي alors x1 plus y1 égal à 0 x2 plus y2 égal à 0 et donc ملي كنجمعوهم مع بعضياتهم بحال كانت عندك ايكواسيون هذه يجيبوا هذه تحت منها ملي كتجمعهم راه كتلقى x1 plus x2 plus y1 plus y2 égal à 0. هي x1 plus x2 plus y1 plus y2 égal à 0. Et ainsi لا درتي u v هادو u plus v l'addition العاديه شنو تعطيك x1 plus x2 يعطيك الكوبل نسميو حنا كاع دوبل في فيه x1 plus x2 virgule y1 plus y2 هادشي اللي عطانا هنا الا جمعنا u plus v غيعطينا x1 plus x2 y1 plus y2. علاش ابارتيان f حقاش هادشي اللي خدمنا هنا لقينا ان x1 plus x2 plus y1 plus y2 égal à 0 ياك وراه هي هنا تاك تاك بحال هادي كرونت x وبحال هادي كرونت y هي يعني لا ميم ديفينيسيون بحال كتبنا هنا كرونت x كبيره وهنا كتبنا y كبيره عطاونا 0 حتى هي ابارتيان اف. من بعد بقات لنا داك لا بروبريتي الاخرى اللي هي الثالثه الا درنا لاندا فوا او خاصها تكون ابارتونون ا اف مع لاندا ابارتونون هكا و او ابارتونون اف اللي هو كيف ديما كنذكروا به هو هاد لونسومبل دي كوبل اللي الا جمعتي x و y ديالو كيعطيوك 0. سي u égale à x y appartenant à f et lambda appartenant à r هو الكا ديالنا alors x plus y égale à 0 حقاش هادي appartenant à f قلنا appartenant هاد x هاد الفيكتور u appartenant à f donc x plus y égale à 0 et donc لا ضربتي في اللامدا هنا كضربتها هنا ولا ضربتي لامدا فوا 0 كتعطيك 0 ولا ضربتي في لامدا هنا كتعطيك لامدا فوا x زائد لامدا فوا y égale à 0 دونك لامدا فوا او حقاش انا راك غا شديتي بحال لا ضربنا هنا لامدا ادخل لينا هنا تولي لنا لامدا اكس فيرغول لامدا اي ملي كتجمع لي زيليمون ديالها لامدا اكس بلس لامدا اي كتعطينا 0 باقا كتفيريفي نفس البروبريتي دونك لامدا فوا او ابارتونون اف اذا سي ان سوز اسباس فيكتوريال بين لي بروبريتي الثلاثه. هنا ثاني عطاو ليكزامبل ثاني ديال لونسومبل دي فونكسيون حتى هو سي ان سوز اسباس فيكتوريال نفس لي بروبريتي لا فونكسيون كونتينيو parce que l'ensemble des fonctions continues كيهضروا على les fonctions continues la fonction nulle continue لا خدينا f g ولا لا سوم ديالهم حتى هي continue ولا خدينا شي لامدا appartenant à r و f fonction continue لا ضربنا في f حتى هي غادي تكون continue. Remarque, si E est un espace vectoriel, alors le singleton 0E et E sont des sous-espaces vectoriels de E. يعني أي espace هنا بعدا كنت قلت لكم العكس غير صحيح اسمحوا لي العكس صحيح.